ناصريه، بنت امي بعد، بنت امي، امي تبنتك بعد. شلون؟ ترى راح تصير مرت اخوها، مو بس. السلام عليكم حبايبي، حط like. يلا خجلتك، اعطيتك بوسه، قل لي مشكور، قل له هاي. ده حاجة عجيبة، يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكم يعني. اي شخص جاي جديد يحط like واشترك بقناتي، يعني راح استمر بفيديوهات قناتي جديده. اتمنى منكم الاشتراك. بقى حبايب، راح اشوفكم الصورة مالتي من انا صغير. ما كان هذا الممثل هذا، ما ادري شنو والله، ما اشوفكم صوره مالتي، بس لا حد يتعجب، لا حد يقول مو انت. دروتشك، انا اشوفها لك. دروتشك ايش بيك؟ يلا دريتو تشيك، كذاب، ما ادري. دروتشك، يلا يا معود افتح عيونك، ها لا تتعجب. ليش هيك؟ ليش؟ تغيير مو طبيعي. يا رب غير حياتي مثل هذا الوجه اللي غيرت لي اياه وكبرتني وغيرت وجهي كله. استغفر الله. خل نشوف هالبنيه اللي بالتيك توك والله. تقبل اعمالك، تقبل اعمالك يمه. الله لا يقبل ان شاء الله. عمي انا ننقلب. يلا سيدنا، شنو ذني؟ مو مال زيارة اصلا، ان شاء الله ما مقبولة الزيارة. هذا فس فيس مدري شو اسمه، عرفتوا؟ اشتغلت النعايل عليهم، بس تدرون حلو وياهم؟ نشوف هالصاحبه بالله شو مصور. طبعا احنا شعب ابد ابد ما نتثقف يا اخي. شو تحسون؟ استوى كنا بالخطوه انا وفسفس، شبعونا طابوق والناس كلها تركض ورانا. ادري شو مسوين؟ باقى وحديتنا يا اخوان. تريد توصلون؟ اريد اعرف وين تريد توصلون. حلو ياكم، والله العظيم انا مية ما اقول حلو ياكم. انت بتتكلم جد انت؟ خلينا نشوفه بالله. حبيبة قلبي، نورت بيتنا ونورت الناصرية، بنت امي بعد، بنت امي، امي تبنتك بعد. شلون؟ ترى راح تصير مرت اخوها، مو بس بنت. باعونا شلون ما شو حياتنا عبارة عن اكل، نوم، سبح. يا بنت سكتي، شو نسوي احنا؟ يلا اكله وشربه وقعده، يعني باع وجهي، بس باع وجهي، باع الصورة هاي، بس شوف هاي الصورة، هذا وجهي وهنا وجهي، ها. انا ما احكي، ما احكي. السلام بل عليكم. فتح ال live. شباب يا بنات، قاعد نفتح بث وما حد قاعد يفتح علينا. نتمنى من الله من تكونوا معنا على ال live، اخوتي خواتي، كبسة وشيرم، الله يسعدكم. هسه هاي الحجية وهاي بنتها ما ادري ايش تعود لها بشرفكم. هسه هاي مال البث، هاي مثلها رايحة للحيج، قاعدة ببيت ومستورة. ايش بيهم اهل بغداد؟ غير يخبطون، احنا اهل بغداد مثقفين وراقين وننشر الثقافة الكورية والوعي. الله يستاذن، شو تسوي لهم؟ هسه الولد مثل البنية شو تسوي لهم؟ بشرفكم لو هسه يمكم شنو تسوي لها؟ بس قولوا لي، اريد تكتبون بالتعليق، ما احكي انا بعد. ايش قد وزن البعير؟ شنو اللي يضحك بالموضوع؟ اكو شيء يضحك؟ لا والله اسفه والله، بس يعني عموما لا ما يحتاج. عموما نور، شرفت بمعرفتكم، bye bye. فدوى القلب. علي. يعني هاي الضحكة، هاي الضحكة مو مال كلب، بشرفكم مو مال كلب هاي الضحكة. ايش تحكي؟ والله ما ادري. خطوة اللي لسه احكي بيها. حبايبي، هذا الانستغرام وهذا تيك توك، اتمنى تتابعونا بيهن ويوميا مستمر بيهن، والستوريات واليوميات والمقاطع القصيرة كل الموجودات هنا، اتمنى تشتركون. يلا حبايب، انتظركم، bye bye.